نفس الفداء لكل منتصر حزين، نفس الفداء لكل منتصر حزين. قتل الذين يحبهم إذ كان يحمي الآخرين، يحمي بشبر تحت رجليه اتزان العقل، معنى العدل في الدنيا على إطلاقه، يحمي البرايا أجمعين حتى مماليك البلاد القاعدين. والحرب واعظة تنادينا، لقد سلم المقاتل والذين بدورهم قتلوا. نعم هذا قضاء الله، لكن ربما سلموا إذا كان الجميع مقاتلين. نفسي فداء للرجال ملثمين، إذ يطلقون سلاحهم مثل الدعاء يطير من أدنى لأعلى، مثل تاريخ هنا يملى فيتلى. حاصرونا كيفما شئتم، فإن الخبز والتاريخ يصنعها هنا تحت الحصار. نفسي فداء للشموس تسير في الأنفاق من دار لدار، إن الصباح هنا يهرب من يد ليد بديلا عن صباح خربته طائرات الظالمين. نفسي فداء للسماء قنابل الفسفور تملأها كشعر الغول، ألف جديلة بيضاء نحو الأرض تسعى، ألف أفعى، والسماء تريد أن تنقض كالمبنى القديم، فنرفع الأيدي لنعدل ميلها، وتكاد أن تنهار لولا ما توفر من أكف الطيبين. يا أهل غزة ما عليكم بعدها، والله لولاكم لما بقيت سماء ما تظل العالمين. نفسي الفداء لعرق زيتون من البلد الأمين، أضحى يقلص ظله كالشيخ يرفع ثوبه إن صادفته بركة في الدرب حتى لا يمر مجند من تحته، ويقول إن كسرته دباباتهم في زحفها نحو المدينة لا يهم، على الأقل فإنهم لن يستظلوا بي. وتلك نبوءة قد كان يعرفها الغزاة من القرون السابقين. هذه بلاد الشام، كيف تقوم فيها دولة ربت عداوتها مع الزيتون يا حمقى؟ ولكن عذركم معكم، فأنتم بعد ما زلتم غزاة محدثين. نفسي فداء للرجال المسعفين، المنحنين على الركام ولم يكونوا منحنين، الراكضين إلى المنازل باحثين عن الأنين، حيث الأنين علامة الأحياء يصبح نادرا، حيث الحياة تصير حقا لا مجازا خاتما في الترب. تظهر يرهفون السمع تحت القصف، تخفى مرة أخرى وتظهر يرفعون الردم، لا أحد هنا، تبدو يد أو ما يشابهها هناك، ويخرجون الجسم رغم تشابه الألوان بين الردم والإنسان، كالمعنى من الهذيان تخرج أمة منسية. يا دهر فلتتذكر الموتى، هنالك سبعة في الطابق الثاني، ثمانية بباب الدار، أربعة من الأطفال ماتت أمهم وبقوا لأيام بلا ماء ولا مأوى، ولا صوت ولا جدوى، ولا دعوة لرب المن والسلوى. فقل للموت يا هذا استعد، فإنهم والله لن يأتوك أطفالا، ولكن كالشيوخ تجاربا ومرارة. حضر دفاعك، فالقضاة مضرجين بحكمهم، قدموا عليك مسائلين وغاضبين.